رنمتي إن شاء الله بعد اللي غنبدر الأركان الصوم، فرائض الصوم رنمتي الشروط. الشرط اللي بدر غما سنتين الأول الدرس اللي يدقم إني غادي ربما ريلي كرا النقاش قريدة مسكتين التلاميذ لا قرانين الأصول. الشرط هي البحث. الشرط أولا نتصور خص الطلبة اللي يقران الأصول، الشرط هي البحث أصولي عن مسكتين الدين. أبناء الطلبة الحكم من ربي، الخطاب سيدي ربي سبحانه وتعالى يتبنى في 2 نقاط. النقطة الأولى أرسطيني الفقهاء الأصوليون العلماء الأصول حكم التكليفي. الحكم التكليفي إلا جيس الصلاة، إلا جيس الزكاة، إلا جيس رمضان، إلا جيس الزكاة، إلا جيس الحج، إلا جيس أولا أرسطيني الحكم التكليفي. أرسطيني الحكم التكليفي وكان هو غير اللي نبدر درس العلامات. العلامة اللي زوار هو أرسطيني الحكم الوضعي. هو كدا سري غتفهم الطلبة اثنين هو ربي غير لله ولا غير غادي اتصال ولا كل ولكن أرسطيني هو القسم الثاني. أرسطيني الحكم الوضعي. شنو هو الحكم الوضعي؟ هو الحاجة يسر ست ربي سبحانه وتعالى نيت هذه الحكم الشرعي هي، ولكن هي علامة على الحكم التكليفي. يسر ستي هي علامة في الأحكام التكليفية. مثلا زوج الشرط والزكاة يقدر إلا الشرط راه تكيست الزكاة. السبب الشرط المانع. السبب والشرط والمانع. هذا رأس العلامة عبد الواحد بن عشير اللي غنى الحكم فيه الشرعي خطاب ربنا المقتضي فعل المخالف افتنا بطلبنا ودننا وبوضعه إلى آخره. والشرط غمسكتين غير غلا هي سبب الحكم هي من الأحكام الوضعية، بمعنى هي الشرط يغير الشرط هنصحى العبادين يغوري لي الشرط هن العبادين ورصحي هيا غنفوق غير مسألة العلم العامة. ميان شروط رمضان الشرط متيان وهو يغير الشرط هن يصحى رمضان يصحى الصيام يغوري لي الشرط هن نور يصحي. ومنه الشروط إلا دار الصيام راتنا كل نحسب يغنتو في الشروط اللانيك عن رمضان يصحى، يغنتو في الشروط دوركيك الليل عن رمضان الوصول الصيام ور يصحي. لأن العلم اللي ندر غصة هي فقهي كل لا الفقرة اللي نبدر وهو الأركان مثلا الفرائض اللي نسمى لا الشروط ديالنا لا بدا في الهمة أشكوك ما يسرد تدوت العبادات ورديت على نسكر المسائل السطحية. لا يتعلق الخيرات ديال العبادة روحية اجتماعية صحية اللي نبدر غير فوائد. الشروط من نواديان هي 6 من نواديان الشروط رمضان 6 يعني خصك غير الحفظ هادني ترات العقل. شكون خيرات غير هادي خدورتي وغورتي العبادات غير كتخدر ربي هادي راه داك ديال الدوس يخدر ربي سبحانه وتعالى وتقبل. وما الحجة ذلك إلا ها العلماء الحمد لله، ها العلم الحمد لله، ها النقاش، ها الكتب تبارك الله. الخزانة داتك انت في السنة عمر سنة وين يخسر العلم وين يبقى الكتب. تلا الخزانة كيس 4 المليون، الخزانة كيس 20 مليون، تلا الخزانة كيس 30 مليون، ولكن ما نراه هو العلم هذا دي فوكس دار ميدنس دار العامة أي فوكس الأسواق دار المعاملات الاحتكاكات اللي تين غير بنهضر البيع والشراء غير مسكتين الفلاحة غير إخصاء العلم يفوق نص الشروط للحاجة نص الفرائض للحاجة نص السنين للحاجة السنين وهو الهدي من الرسول صلى الله عليه وسلم. غير اللي كيس يسكر الرسول صلى الله عليه وسلم. إيوا بلا الموعظة يمكن كيس يفوركي لأنه إن شاء الله من نوادي الشروط الصيام الشروط اللي سيتصحوا شروط الصحة شروط اللي سيتصحوا 6 أديان ولكل كيس نزوار يجري أي بنادم مسلم رومي ولا وريكش من الإسلام نريد يقبال رمضان نريد يقبال لأن خصات الشرط اللي زوار نيات الإسلام لابد بنادم مسلم. هان الشرط الأول ميان المسلم تنقيطا
وهو أيسلم بنادم اللي مور نسي ربي الناس سينا تيسكار هو دا المسلم أي اللي سينا ربي يسلم سار تيسكار الناس أزوم يزوم الناس يزال يزال الناس يحترم ماشي مسلم لا تنحترم إن كل الناس سينا يسلم اللي مور ربي أما هو اللي يسكر على أساس ديال ناس الهوانس فإلهه هواه قال الله تعالى فرأيت من اتخذ إلهه هواه إلى آخر الإسلام. المسلم من سلم الألف واللام أيها الطلبة الألف واللام للحقيقة حقيقة المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. الشرط الثاني العقل لابد بنادم يعاقل يعني العقل دوري مجنون يفلت العقل واللي في العقل هانو فلاس إلا الصيام يخصت الشرط العقل واللي أي عاقل أن يكون الإنسان عاقلا لابد يعقل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن في غاون الوعد كل ما تبدل غتفلس أو يغدالي يغي صحا رانا يصحى يغي ضعيف رانا هي ضعيف. رفع القلم عن 3 إن النبي صلى الله عليه وسلم هن رترنت الملائكة فكرة الخليق عن المجنون حتى يفيق. المجنون هي المجنون هي مجنون هي بخلاو تيكون الشلحيد كي غازد يوري العقل رد غوري خص النيت اللي ولي انا مجنون يا يلاس العقل اللي غيجري الفجر يوريز العقل سبحان الله يوريز ربي العقل يوريز العقل كاملا وين يورد يوري اللي غيجري الفجر غصن راي ادوري شتا ادوري الساعه اركي اختو حتى فوق تيرا رد غصن اشكو ما تياغن لانه راز يوري العقل وري نسيف النيت هي لابد فلاسين بنادم. العاقل رفع القلم عن المجنون حتى يفيق واللي كل زوارم ورتلت الملائكة هو اللي يتصل كي غدي نشرب. وعن النائم حتى يستيقظ كل هو يتصل ورسول الله استنت الملائكة ورسول الله اللي حرج لهذا هو يتصل يغلف تيت كي يختزري الوقت نصلي الزرط نصلي نساتي له 5 نتاع وين دور تعمل بنادم لابد كله يسكن الوسائل يسير التليفون يعمر كذا مشاني قالوا تاكل دارسي السوق وريسكر الاحتياطات النشوات لابد كله يسكر الاحتياطات وكان غاكو داني غير تغلب او سبحان الله فلاس ترنت الملائكه ويسكر هو اللي هو ترنت الملائكه الدري مزينه كي غيازوم او هنغوي يدور فلاس اللي رمضان هو يدغي هو لان خصتني الشرط ما تيجان العقل وري حاضر ويسكر الحديث كل صفحة بإخوة إرواتي الإمام أحمد إرواتي أبو داود هي الحديث إصحان الإمام أحمد رضي الله عنه والمسند إرواتي أبو داود رضي الله عنه وأرضاه ونفعنا ببركة علومه هي الحديث إصحان. الشرط ويسكراد البلوغ لابد أي من 18 سنة إلى نتفلس العلامات البلوغ غلادة الأغنية النقطة النقش يتفضل الفقهاء اللي غيتسلان رجال والتربية والتعليم اللي كله يتسلان هنغي لا دار انتفت الدري ولا تفرخت دار 14 عام إلين فلاس العلامات وريازات الدري 14 عام تفرخت إلين فلاس العلامات نتا ما عرفتش الزور زاد لك غيد غلاد المرجع سوا هو الطب هي المرجع يصير التزومن التزومن ولكن يصير كيما البلوغ يسافر لنا يكراكاو الدراري التزومات يغاروي الوالدين يعني فلاس يتيوفراد لكن هو غيلاد نفاتين دار 14 سنه ولكن تيدينس الفورما ورياز نغدي تفرق الفورما غير غيلاد هي محل نقاش لان الوقت يضيق دروس النقاش ان شاء الله تنسكر بعد نرى كل سلم بني الخيرات زوار وكان ان شاء الله نسكر المناقشات نسكر ان يكون أي بلغ. الشرط ويسكوز راه غنهيسا هذا سنيت تستفاد من مزيان وهو الصحت لابد دار كي ديري الصحت تصدرت وبنادم اللي دار السكر بنادم اللي دار الطنسيون بنادم اللي يزوم تمغارت اللي يحمل اللي يسوارا وتمغارت اللي سنكاين كله غير داكشي منين القدره يزدارك القدره ارتزوم رمضان عادي ولا كيسلي المشقه ازوم اما يقدر كيسلي المشقه هنور كيكلف ربي المشقة. الدين يسر إن هذا الدين يسر فأوغلوا فيه برفق يعني الرسول صلى الله عليه وسلم الدين هذا هني رخاء كشمات يسا مسكتين الرفق هنوري رشقي وأرتني الفقهاء الأصوليين أرتني المشقة تجلب التيسير
ليس على الأعمى حرج ولا على المريض حرج. إذا الشرط غير أرتنين تني مدن اللي مريضنين تصوني طبيب الحالة السكرية الحالة الطاسيون الحالة هنقومون رمضان كي خصات يعني الشرط التيام الصحت ودارك اللي الصحت ولا هو اللي يشيبني مقرب بزاف اللي جراني العدد من الصحابة إن ابن مالك أنس بن مالك رضي الله عبد الله بن عباس عفوا إن هن يفكى الشرع الرخصة يبنادم اللي مقورن يمكن 60 عام يمكن 70 عام ورسول يصدر يتزوم يفكى الشرع الرخصة اشترت دقات يفكى الفدي إما 120 ريال إلا ما تحدنا 90 ريال إلا ما تحدنا 10 دراهم إلا ما تحدنا وكان تسمش كدار كي لا غادي لا المساكين ورفلاس إلا ولا قضاء عليه ورفلاس اللي أطيد يقضوا الحديث هذه رواتي الإمام الدارقطني الحكيم هي الحديث يصحان وكان أي في الفدي يولي يحتاجان التوريا كيولوا يحتاجان التيري غير اللي يتملى نغدو فوس ميدنا راسنا كانت الشان سوان ورتني خصها والو البورطابلات الدراري غالي يتامى يمكن تيكيس الفدية ويتي اليتيمن هاتي لاباس اليتيم ورتي والو إلا الشيء سواء ما سيتي سكار اليتيم ما سيتي تاوي التعبئات البورطابل ما تيتا رمضان خصك الضغط عاودتي الفدي كي تكسيت نغاري اللي غير اليتيم نغدي لا غدو فوس التانيتي فلاستيد غماس فلاستيد ولتماس إشا غدو فوس يسوا هاتي ويسولت معاك يا اليتيم يكرتي فقير يختو ميرتو ريزدان فقير تصدر التزوم في النهاية رمضان في النهاية النهار تسيد الفلوس تفتن زعما اللي غير اليتيم شكون جايويسنك ما كي اتي ربي الشيء سوا غدو فوسني ما سيسني سير واد الريال عرفتني تا ويا ودي تعبئه كانت تلاهيات كرا بيمو كرا ورد غير كان يعني اخت كيس الفدي هو اختي تفكيتي ولي الضروري اللي ما ديش سي تاروات ولي يعني المسكين ولي الضروري اللي والو النقطه هاد شرخص شكون عيش تغمس انت عيش المجتمع غير كان هي الحالي المريض دارس اللي القدره اما هو اللي يرجع السولي يجي تيديرها اختي الشارع تيديرها المسافر يغني جرا كايون سافرتنا 82 كيلومتر ولا 84 كيلومتر يزرنا كايون يزور يتزور مسين المشقه وهو وعلى الذين يطيقونه بالمناسبه نفس الايه يعني وعلى الذين يطيقونه اي أرض تزوم المشقة ما معنى اللي يطيقونه يصومونه بتجشم ومشقة تزوم المشقة ولي الصيام المشقة إلا توقع غير نقدر ولي توقع غير مسكتين دارت الخدمت نيت ولي ما خدمت اليوميات ناس عندي تبير يوميات ناس يا زوم تاسي لابريك تاسي السمار تاسي يثنى يونس يريس خفي رايضة أعتق يوني تليت الفتوى خاصة زود ولي دارت مجرا دارو سبحان الله دا كله دارت فياش تليت الفتوى خاصة سكنت العلماء إلى آخره. هذا الموضوع النقاش وانا يتفضل لهم مسكتين رجال سميتو يتفضل المناقشة نحن مستعدون إن شاء الله. الفرض والسموس هي الإقامة المسافر الشرط والسموس هي بنادم أي اللي يختم من ما غيزوم إما غيسافر غيزرا يوصل المشقة الشيء الشرط والصديس تامغارت تنقي غيدا من الحيض غيدا من النفاس أو هاتي اللي كتدير كله الشروط. الشرط الأول الإسلام، الشرط الثاني أي العاقلة دورية مجنون، الشرط الثالث أي البالغ اللي يتنقاش ليس ونيغ. الشرط والسكوز هي مهمة تشكشمتي العقل وهو دارك تيري الصحن رمضان غاسور تصدرت إنها كضبيبوها ولا غير اللي راه لك الصحنك هند اللي القاعدة عندهم الدنيا الطلبة الأصوليين واللي يقرانين العلوم الأصول صحة الحفاظ على الأبدان صحة الأبدان أو سلامة الأبدان مقدم على صحة الأديان. الزوار يسلم بنادم يونس بعدا وكان الدين ثم الشرط ويسمو سيات بنادم معذور يسافر يثرنا يونس راه يتصل مسلم مشقة ويسبا سيشتا ولكن لا يذكر النقاش غين وهو اللي راه يسافر خص ينوو من تدقات يسافر ينوو الإفطار. أما يلاه نيت نسول تجيب لا غير يزري الفجر
ينسى كله في النية الصيام، النية هي زومية، ولكن يفوق قصد السفر بعد الفجر هو اللي خاصنا، لأن النيتنس هي كله هاتي لان الفقهاء يغش خاصنا خاصة شهرين متتابعين. النقطة هذه خدك تيلي النقاش قريب رجال التعليم. الستة الشرط والسديس يتنقى من الدم: الإسلام، العقل، البلوغ، الصحة، الإقامة، النقاء.